اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كلشي بخير. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي خطيره، تبييض وشد البشره اللي مجربه كنديرها انا مره. عندنا المكونات: كاين فرماجه ومعلقه ديال القهوه سريعه الذوبان اي ماركه عندكم، والحليب والنشا. تشوفوا معايا الطريقه. كناخذوا فرماجه، اي نوع الفرماجه عندكم غتستعملوه. انا كنستعمل هذا، واخا تكون كيريه، تكون اي نوع وحده من غير هذا الفرماج اللي وريتكم دابا انا. ماشي ضروري تكون هذه، اي فرماجه. غادي ناخذوا هنا واحد 2 معالق ديال الحليب، فين دوب لينا ديك الفرماجه. ناخذ واحد المعلقه صغيره ديال النشا، بحال هكا. معلقه صغيره ديال القهوه. صافي، غادي نبقاو نخلطوا هاد المكونات. يعني ما تخافوا حتى شي حاجه، فرماج، حليب، النشا، ما كاين حتى شي حاجه اللي فيها اضرار على البشره. القهوه حتى هي راه عندها عده وصفات، كلشي كيعرف القهوه بان راه عندها منافع. كتخلطوا تتحصلوا على كريمه. النشا راه معروفه للتبييض، كتبيض بواحد الدرجه اللي سريعه بزاف. شوف، تقدروا ديك الفرماج ما يبقاش يبان، يولي كريم. شوف ديك القهوه راه دابت، النشا بقى واحد شويه، الفرماج غنبقى معاه هكا حتى كيتخلط. هانتوما انا حصلت على كريمه، شوفوا. وهاد الوصفه ماشي دهنوها غير لوجهكم فقط، حتى العنق ديالكم دهنوه باش كتفتح اللون ديال البشره والعنق حتى هو. صافي، ناخذ واحد معلقه. هانتوما البنات، انا دابا خليتها غير واحد شويه على يديا. انا هاد الماسك عاد غنديرو دابا لوجهي، وغادي نخليه واحد ثلث ساعه نمشي نتكا ونخليه في وجهي حتى يشرب ديك الكريم مزيان، وكتحسي بوجهك بحال يتجبد. عاد غسلوه بما بارد، ما تغسلوش بما سخون. هانتوما
عرفتي اليد كتبقى رطبه. ملي غديروها غتلاحظوا الفرق. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ولا جربتوا هذه الوصفه خليو لي في الكومونتير الا عجبتكم. نزيد نكمل معكم الوصفات اللي هي طبيعيه وما عندكم منين تخافوا منهم، زعما ما تخافوا ما والو، يعني غديروها وانتم مطمئنين البشره ديالكم. هانتوما من بعد ما غسلت هذاك الماسك، هانتوما عرفتي اليد راه كتبقى بحال اللي دهناها بشي كريم، كتبقى ملسه ورطبه وكتحسي بواحد النعومه اللي خطيره. والوجه راه كتر، انا درت لكم دابا الوصفه غير هكا في يديا، راه ممكن ديروها في يديكم في عنقكم في وجهكم في كل شيء. جربوا هذه الوصفه وما تنساوش لي لايك. الى فيديو جاي ان شاء الله.